ابويا تزوج ابويا، شي كلش طبيعي. ابويا تزوج ابويا، المن خلفوا ابويا. ابو امي تزوج منو؟ امي، المن خلفوا امي. لحد هسه شي كلش طبيعي. ابويا اول ما خلف ابويا توفى الله يرحمه، منو بقت ابويا وحدها ما متزوجه. منو تزوج ابويا؟ تزوجها ابو امي. قاعد تتخيل؟ فمن تزوجها ابو امي خلف منها اطفال، هذول الاطفال صاروا اخوان ابويا من امه واخوان امي من ابوها، بس ابويا وامي مو اخوان، فتزوجوا. من خلفوني اني صاروا اخوانهم عمامي وخوالي. ما اعرف فهمت لو لا؟ والله كنت ما افتهمت.